من القاع ومن العرب خف خاف شهودي، مصابيح الدجا كل ما لاحت، لكن كان غبت من الربع لاحتمال ميقاف علي تحرم دلال الرياجيل لو. انا والله انقدري ولا خاطري من لاف معي علت الا جابت اجري ولا راحت، صويب صوابي من هوى جادر ميلاف لها كم سنة ما ريحتني ولا ارتاحت، يلوم المولع واحد ما عليه خلاف، ولا هو بناحي ولا هو بلاحي، نايح الورق لا ناحت، غدا فيني من القاع ومن العرب خف خاف شهودي، مصابيح الدجا كل ما لاحت، لكن كان غبت من الربع لاحتمال نقاف علي تحرم دلال الرياجيل لا فاحت، شعتني فعايل روس ربعي ولا مشعاف، شعتني فعايل روس ربعي ولا مشعاف، كنت المدامع من مواقفهم وساحت بني عرقه اسباع الوغى، حامية الاطراف وشوق العيوف وسترها كل ما صاحت، شعتني فعايل روس ربعي ولا مشعاف، كنت المدامع من مواقفهم وساحت بني عرقه اسباع الوغى، حامية الاطراف وشوق العيوف وسترها كل ما صاحت، رجالا على صوت النعت واللزوم اخفاف، وهي والله انه ينزح الضلع ما انزاحت، ويا والله اللي مرحبا بك يا ابو نواف، ترحيب يبيح العمر ما بعد باحت، ويا والله اللي مرحبا بك يا ابو نواف، ترحيب يبيح العمر ما بعد باحت، يا سيد العوارف عادتك في اللزوم تشاف، يا سيد العوارف عادتك في اللزوم تشاف، تغيب النجوم ونجمتك في الدجا ضاحت، توطي غواربها المصايب على العراف، توطي غواربها الصعايب على العراف، ولا من قربها ضايع المعرفة شاحت، يا ابو ساق يا ابو ساق علم عينك ان دمعتك تراف، يا ابو ساق علم عينك ان دمعتك تراف، لكن لو مرها الله على العين واجتاحت، ترى دمعتك ما هي برخيصه يا ابو نواف، تطيح وتطيح لها الملايين لا طاحت. وسلامتكم. الله لسانك يا ابو محمد مجملنا.